وفاء لشهداء الوطن الذين وهبوا حياتهم لوحدة وحرية وكرامة سوريا والسوريين، وبمناسبة أعياد الميلاد ورأس السنة الميلادية، أقام المغترب السوري وسيم برصلي احتفالية لتكريم الأطفال من أبناء وبنات الشهداء بمشاركة السيدة شهيرة فلوح المدير العام للهيئة العامة لمدارس أبناء وبنات الشهداء وعدد من الفنانين السوريين. يعني هاي المناسبة غالية على قلوبنا كلنا، لأنه نحن بنسعى جميعا، حكومة، مجتمع أهلي، إنه ندخل الفرح لقلوب أولادنا والبسمة لشفاهن. فدائما وجودنا نحن إنه نتعب ونقدم قد ما نقدر لأبناء وبنات الشهداء، هدول أبناء الخالدين، لولا دماء آبائهم ما عشنا. بوجه رسالة لأرواح شهدائنا الطاهرة، الله يرحمهم ويعافي الجرحى، إنه أولادكم إن شاء الله بقلوبنا نحن كمجتمع مدني، وما رح ننساهم، لأنه فضل تضحياتهم قدرنا نرجع لسوريا وسوريا تضل واقفة وبخير. موجودين الآن في مدارس بنات وأبناء الشهداء من أجل تكريم هؤلاء الأطفال، أبناء شهدائنا البررة الذين قدموا أرواحهم على مذبح حرية هذا الوطن وكرامة هذا الوطن وسيادة هذا الوطن. طبعا رح نقدم بدعوة من المغترب الأستاذ وسيم، رح نقدم لهم بعض الهدايا الرمزية اللي لا تكفي ما قدمه أبائهم وإخوتهم وحتى أمهاتهم من الشهداء، لا تكفي، شيء رمزي بسيط. حبينا أن نشارك فقط، يعني هذه المشاركة البسيطة. بدي أقول لهم الله يرحم أهليهم، يعني بس هي الأمل والتفاؤل اللي بعيونهم يعني بيخليكي هيك، ما بعرف، يعني بيعطينا إحساس هيك إنه الحياة لساتها حلوة. نحن صراحة كنا جايين لنقول، جايين لنرسم البسمة على وجوه الأطفال والأبناء وبنات الشهداء، بس صراحة هنون اللي رسموا لنا البسمة. نحن انحنينا قدام هدول الأطفال اللي استشهدوا آبائهم ولساتهم نفس الضحكة نفس البسمة، عم يقولوا للوطن نحن رح نستمر، رح نعيش للأبد. نحن اللي جايين نقول لهم شكرا لكم. هلا نحن بالنسبة لنا الشهيد غاب جسدا بس بقي روحا ودخل مع القديسين والأبرار، فهذا الشهيد قدم دمه ليكون لبنة لتربة الوطن، لتطلع بقى أشجار كلها خضراء. أقل شيء نحن بنساوي كنقابة فنانين، يعني كفنانين نحن كشريحة من هذا المجتمع، إنه نحن نستثمرها ونعمل مجموعة الاتفاقيات والمفاعلات الاجتماعية لنصبها لابن هذا الشهيد، لحتى يحس حاله صح خسر هو حدا، بس هو كسب الوطن، الوطن كله مع ابن الشهيد. ما أحلى كل سوريا، الله يحمي سوريا، الله محيي كل سوريا وشعبها، إن شاء الله تضل سوريا بخير وسلام. الأطفال عاشوا أجواء مفرحة أضفت إلى الحفل البهجة والسرور. هم أبناء من ضحوا بأنفسهم فداء للوطن، وهم أبناء الذين حموا عرض الوطن من الدنس، وهم أبناء حماة الديار، عليهم ألف سلام.